سورة القدر مكية. سورة القدر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه أنزلناه في ليلة القدر في ليلة القدر. وما أدراك ما أدراك ما ليلة القدر. ما ليلة القدر. ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. خير من ألف شهر. تنزل الملائكة تنزل تنزل الملائكة والروح فيها والروح فيها بإذن ربهم بإذن ربهم من كل أمر. من كل أمر. جی یہ اخفا ٹھیک سے کرنا ہے، زبان کی نوک کسی جگہ بھی نہ لگے. من کل امر. من كل أمر. سلام هي حتى سلام حتى مطلع الفجر.